السلام عليكم. فيديو جديد بمركز النبأ للألعاب الإلكترونية، عنوانهم بغداد، منطقة القاهرة، شارع الدلفية، شارع نفسي مال جوازات صليخ. حبيبي شلونك حمودي؟ إن شاء الله بخير أخوي. طبعا كل شيء متوفر عندهم، أجهزة الجيل القديم والحديث، راح نصورها لكم بالتفصيل، نذكركم الأسعار. حبيبي حمودي، بالنسبة لل four شلون جاي تبيع؟ العروض عندك توفر ال fat عندك وال slim وال pro، نعم. شلون تتراوح الاسعار؟ ال pro هسه حاليا عليه عرض. يجي ويا جوستيكين، copy، ولعبه ستار لينك وحساب وتحديث ولعبه رينبو. السعر 300,000. 300,000 ويا جوستيكات اثنين، مو اصلي، copy يعني التجاري، بس فوق مفتوح. ضمان soft 3 اشهر، 10 ايام استبدال. شرط النظافه. جهاز عرضي ب 300. موجود ال fat، ال fat اسعاره من 175 الى 250 اللي هو ال open box. ال open box الباله، وعنده ب 175. اي، عنده 175 ل 250 اسعارها. حسب نظافة الجهاز وشنو تجي ويا جوستيكات اصلية. حسب هو. هم حسب هذا يتحدد سعر الجهاز. الجوستيكات التجارية. هنا موجود 360. تمام، نرجع لهن. عندك مثلا ال slim شلون تبيعه؟ النظيف الما مفتوح. ال slim joystick اصلي و joystick تجاري وحساب وتحديث. ولعبه ستار لينك 275,000. 275,000. عيني عندك هذا من ضمنهن هذا الابيض ال fat. ال fat هو هذا الابيض، يجي هذا ال joystick. سعره 200,000. 200,000. طبعا بالنسبة لل five موجود عندهم الباله، هسه ان شاء الله يجهزوهن يعرضوهن. ان شاء الله. ال five حاليا السعر مالته الياباني والاوروبي نفس السعر صار بالسوق. بالنسبة لل fat السعر مالته تقريبا بحدود ال 710 الى 725 الف. اسعار متراوحه. اي، هاي الاسعار مالتهن حاليا اخر شيء صورناها. كنا اسعار من 700 الى 750. إيش؟ نعم، هذا الياباني والاوروبي. وبالنسبة لل slim قبل يومين صورناه، اخر سعر لل slim 825 الف. حمودي، بالنسبة لهذا عندك ال one ال fat. fat عليه عرض حاليا همين، joystick اصلي، ملحقات كاملة، يجي 500 جيجا. يجي وياك ثلاث العاب هديه تنزيل و Game Pass. يعني اشتراك ال Ultimate، العفو، مو ال Game Pass. 175,000. 175 الف. 500 جيجا هذا. موجود الاكس بوكس أصلاً 1 ال fat. وال S عندك هنا، هذا ال one ال S. ويا joystick joystick الاصلي. الأصلي. هذا الابيض شوفوه. نعم، هذا ايضا 500. شلون عرضي حمودي هذا؟ هذا 225,000 بدون اشتراك. بدون اشتراك 225 الف، 500 جيجا، هم جهاز شرط النظافة. نعم، بالنسبة ل 360 هاي الالوان شلون تتراوح اسعارهن؟ 175. 175 الف. 150,000. عنده ال bundle ب 175. والابيض والاسود 150. 150. كلها الكل جوستيكين محلقات كاملة. جوستيكين ويجي جهاز standard. جوستيكين. 250 جيجا، نعم. هو هذا ال slim. سلام. تمام، بالنسبة اللي عندك ال three شلون جاي تبيعه؟ slim. هذا شلون تبيع ال three؟ 105، 175 320 جيجا، 175 320 جيجا، 180 300، 160 جيجا، و175 320. اذا تقدر بس شوفنا شكل واحد مال جهاز او شيء على ما يشوفون نظافته. هسه هذا ولان اشكال bundle بيهن طبعا، وكل لون الاسود على راحتك. هاي الكل يجي يا joystick واحد لو اثنين حمودي؟ اثنين joystick 175,000. 165. 165 joystick. joystick واحد. joystick. تمام. هذا ال silver. والكل مهكر هذا. كلها مهكر. هذا ال silver، ذني الوان bundle طبعا، اللي يدور هذا هيك bundle. قطع. شوفوا له هاي القطعة. حتى اذا يريد يعني نفحص لي اذا يشغل قرص او لا، هم عادي. هم وهم مرات تتوفر عندهم الاقراص. هذا يشغل قرص. هذا شغل قرص، هذا متاكدين من يمه. بيش هذا اللي شغل قرص؟ 175. هم joystick 175. ابيض والثاني اسود. تمام. إيه. بالنسبة عندك هذا ال series ال S الاسود شلون هذا عرضه؟ الأسود الجديد يجي وياه اشتراك والعاب 550,000. 550 الف ويا اشتراك Game Pass كامل. هذا جديد لك. الابيض ما متوفر عندك حمودي؟ الابيض لا والله، اخر قطعه بعد باع. تقريبا سعره بحدود يعني بعته هو واشتراك والعاب 420,000. 420 الف هو هذا السعر مالته بالسوق تقريبا. إيه. 420، 425. اي، ويا الالعاب. تمام، بالنسبة لغير اجهزة مال العاب ايش تتوفر عندك حمودي؟ هناك راح نصور لهم الجيل القديم يعني ايضا. الجيل القديم موجود. موجود. الحديث موجود، المهكر. تمام. أجهزة مهكرة. بالنسبة للمهكر ال four مهكر شلون جاي هذا. تبيعه؟ ها هذا المهكر. ذن المعزولات. ايه. هذا slim مهكر وعنده fat مهكر. مهكر و fat مهكر. شلون اسعارهم حمودي؟ مهكر يجي جوستيكين. تمام. واحد اصلي والثاني تجاري. إيه. واحد تيرا كامل ملحقات والعاب. 100 375,000. 375. وهذا ال slim المهكر؟ 450,000، يجي double joystick. وملفات كاملة والعاب. نعم، هذا slim مهكر. تمام. بالنسبة للاجهزة طبعا هاي ملحقاتهن، كراتينهن كلها موجودة وياهن. واجهزة الجيل القديم موجود، المايكرو والسيجا كل شيء يتوفر، والبلاي ستيشن 2 ال1 ايضا يوفرون ان شاء الله بالايام الجايه. هذا ال two شلون تبيعه؟ هذا العادي joystick واحد، ملحقات كامله، 65000. اللي يقرا قرص هذا. ويجي open box سعره 95000. وال fat كبير؟ ال fat حاليا نخلص، راح نجيبه ان شاء الله. نعم، يعني صار اقل تقريبا 55، 50. 50. نعم، عندك هذا الدركسون شلون تبيعه حمودي؟ هذا على 55000. 55000. هذا اكس بوكس، نعم. 50. هذا 50، تمام. المايكرو السيجا، هذا المايكرو عنده؟ هذا على 12000، هذا على 20000 الكبير السيجا. كبير، نعم. عنده هنا فانات وملحقات مستعمل هذني، وعنده حتى دركسون هذا مستعمل، هذا الاخضر. على 30000. هذا ب 30. هذا لوجيتك عندك هم مستعمل؟ لا، بس. تمام. طبعا هذا الاكس بوكس القديم هم موجود، هذا راح يجهزون فيه، نعم. عندك هذا ال V10 شلون تبيعه كامل؟ V10 هذا المستعمل موجود، هو stand كامل. بيش هذا؟ ويا gear جديد، سعره 300000 هو ال stand. عليكم السلام ورحمة الله. 100000 هو ال stand وال gear كامل، تمام. عيني، بالنسبة عندك هن الملحقات، الاكسسوارات. عندنا هذا joystick عليه عرض حاليا. جوستيكات. ب 30000. الرايزر هذا؟ العفو، 35000، يجي بيه مشكلة بال gear، لو ايمن لو ايسر. تمام. اي. وهذا الشكل اللي هيجي؟ ابو الجنطه ابو الكرتونه، هذا سعره 30. هذا 30. اي. طب. هذا جهاز العاب. بيش قديم، عرضه؟ هذا يجي. اي. هذا ما اعرف سعره. ما متاكد من سعره. إيه. وهذا لاني ما هذا متاكد من اسعاره. 20000 هذا. 20000 ذني اجهزة العاب. إيه. هاي الجوستيكات عندك التجاري هذا؟ هذا على 20000، هذا على 30، هذا الاصلي البالة على 30. مال 360. هذا التجاري جديد على 25، يربط على الحاسبه. wireless، نعم. ايه، يربط على الحاسب، بيه تحويل يجي وياه من. تمام. الجنط مال five موجودة، شلون تبيعها؟ هذا على 30000. 30. والجنط مال series؟ جنط مال series على 20. هاي ستاندات عندك مال five؟ ايه. ليش هذا الواحد؟ هذا هذا بس stand. هذا ب 20 يصير ب 15000. تمام. هذا ب 25 يصير ب 20. هذا الشكل مالته، شوفوا الثاني، هذا ب 20. ايه. حلو. عنده باقي الملحقات طبعا هنا هم اجهزة العاب، UPS ات، نعم. من 30000 اكو 15. هذا الجزئين كل شو سعر؟ سعر من 15 وانت صاعد. هذا 35، هذا 35، هذا 15. يعني اجهزة العاب كلاسيكيه. مال راوتر نانو بيش؟ 25. عندك هذا ب 20000 جهاز العاب retro. تمام. هنا العاب وبرامج مال حاسبه ايضا. retro يجي قوي كلش. ايه، موجود هسه نصور. نعم. البادات بانواعها موجوده. 3000. 3000. الكفرات مال الاجهزة شو تبيع عندني مال ال joystick؟ مال joystick على 10 مال 5 وعلى 5 مال series. وال sticker هم، اللزقات مال الاجهزة ايضا موجوده. تمام. هاي التحويله عندك هنا شلون تبيعها؟ 10000. 10000. جديد. كيبلات مال كيبلات هذا الاصلي يجي ب 10000. نعم. الثاني بقرب هذني ب 7000. ذني بيش مال؟ 5000. 5000. وهذا ال stand هذا بس مال تبريد يعني للجهاز. هذا 15. متابعك 10000. تسلم. هاي جوستيكات اشكال ثانيه. هاي اشكال ثانيه، يجي له الوان بي. على 15. ازرق وابيض، هذا wire يجي على 15000. تمام. عندك هذا مال الاقراص كله نفس العرض. نرجع لهن لان مو نشوفهم شنو جديد. ينقص منه 5. تمام. عندك هذا ال joystick مال ال four. 30000. ب 30000 joystick ال four بشكل ال five، و joystick ال three ايضا موجود. بيش joystick مال ال three؟ 10000. ستاندات مال four شو تبيعها؟ هذا ال stand على 20000. على 20000. هاي الستاندات مال 20000 جديد. 20؟ مال slim و pro. تمام. شوفوا هنا المفاجأة، هاي وين ضامن حمود ذني؟ وين وجباتنا؟ وين رجعت العالم حمودي؟ الديلوكس هاي حمودي، هاي بوقتها العالم تتحصر عليها، تدري؟ 2.5 القرص؟ 2.5. هاي الالعاب مال سيجا هنا. 2.5 الكاسيت. تمام. وهذا عندك مال two شلون تبيعه؟ 5000. هذا بيش تبيعه مال 15؟ هذا wire همين. بيه اكثر من شكل. المحولات مال 360. على 20000 جديده. نعم. هذا هنا عندك joystick على 20000. عندك هذا ال keyboard النص يجي 15000 مال gaming. هاي اشكال ثانية مال جوستيكات. joystick بلاي 3 على 10000. على 10000؟ اي. نعم. وين الجهاز ال retro هذا اللي قلت موجود؟ ايه. عندك هنا جوستيكات بالا ذني مال four؟ هذا اللي تجاري مستعمل. تجاري مستعمل. وهذا على 15. على 15. 5 على 15. هذا مال 4 بشكل ال five. اي. على 15. هذا جهاز. هذا الجهاز، هذا قوي طبعا، الدقة مالته كلش حلوه، console. بيش هذا؟ هذا المتابعينك على 90000. 90000. احنا نبيعه ب 100. هاي الكل مستعمل، هذا تجاري ال joystick، وعنده باله ايضا يوفره لكم. هذا موجود على 40000. على 40. joystick اصلي. نعم، هسه هم نصور لهم. عندك هاي ال Cloud 2، شلون تبيع ال open box؟ يجي الباله بس. باله، اي. حالياً موجود open box هذا. على 40000. 40000. اصلية مو تجاريه. نعم، عندك هذا ال joystick مال five، هذا جديد. Final Fantasy، اي، سعره 115000. والعسكري هذا؟ باله مال five. هذا يجي وياه سماعات ب 200000. 200. سماعات عسكري و joystick عسكري. ها، تبيعهن سوا. اي. 200,000؟ العفو، 175000 المتابعين. 175. عندك إيه. هذا ال stand مال Series ال S. هذا على 35، مال ومال Series X على 50000. وهذا ال Nacon. joystick ات ال Nacon، الجيل الاول على 45، الجيل الثاني على 65. تمام. ملحقات هنا، بطاريات، كيبلات، كل شيء يتوفر عندك. ال keyboard هذا مال keyboard ال Omen شلون ال Omen تبيعه؟ على 50000 اصلي جديد. وعندنا Cloud 2 جديدة سعرها 75000. 75. Cloud look. 2. جديده. جديده. بلاش والله سعره، يعني بعد شوية توصل سعر هذا. ايه. هنا هاي الاجهزة طبعا اللي قلنا لكم عليها، ملحقاتها كامله. هذا ال open box اللي احكي لك عليه، هذا يجي جديد. هذا؟ ما مستعمل. ايه، فات. بيش هذا؟ جديد ما مستعمل يعني، بس مفتوحة الكرتونه، والكرتونه تجي مطابقه، مو مطابقه، مو مطابقه. ايه. تمام، وهذا يعني هنا مو طبع. عندك هنا هاي الاصلية مالته. الياباني هذا ب 275000، الابيض. والاسود 250. نعم، هذا عندك جديد. اي، هذا 350000 سعره. 350. اي، بدون gear. بدون gear، لان ال shifter مالته واحد ينباع، هذا ال gear مالته. لا، اصلا gear انباع بواحد. ها، بالعافيه. هاي طبعا الاكسسوارات نقول لهم طبعا للعرض يعني مو عندك هاي بس هذا للبيع. بذن الفونكو. إيه، على ليش هاي 4000. الوحدة ب 4000. هاي ال touch ال Microsoft هاي 475. 475، هاي مواصفات. هاي مواصفات. ان شاء الله راح نوفر بعد الجيل حصلات. الثامن، ال RAM 8، 128 SSD، share تجي طبعا، و13.5. هاي التصميم مالتها من شركة مايكروسوفت، الجيل الثامن. ان شاء الله راح نوفر ال Surface اللي تجي ال Go. بانواع ان شاء الله يوفرون. ان شاء الله كلهم. تمام، هنا باقي الملحقات طبعا متكررة. هذا ال joystick اكو بيهن ال wire بالوان سعره هن 15,000. وصلن على هذا 15. الاسود على 10. على 10. هذا بيش هذا؟ 30. 30. هذا متابعك ب 18000. 18. وعندك هذا عندك ال joystick. هذا ال joystick الاصلي مال Xbox ال Series. بيش على تبيع؟ عرض حاليا 65000. 65، جديد look. جديد look. تمام. عندك هنا السماعات الف شغالة على ال Play 5، هاي سعرها 75000. هاي جديدة هم؟ ايه، المتابعين، لا لا، باله، متابعينك 65. 65. هيك اشكال مال joystick ات بيش؟ 30، 25. وهذا؟ هاي عليها 30. هاي 30. هاي جنطه مال HP اللابتوب جديدة اصلية. بيش هاي؟ 25000. نعم، هذا مال Series ال wire بيش؟ هذا على 30000 متابعين. 30، اكثر من كان لون بي. 40. صار ب 30. وهذا الشكل هذا هم wire. هذا 35. هذا 35. وهذا مال 1، هذا 1 وجوكر طبعا اكثر. إيه، هذا 50000. حاسبه 3، Xbox 1. وهذا الشكل حمودي محمد، هذا بيش؟ هذا 60000. والفوقه؟ هذا الفوق ال wire على 30. تمام، هذا ال stand مال Series. ال stand مال Series هذا نفسه ذكرناه قبل شوي. نعم. إيه. بس يرهم يمكن X و S لو بس X؟ X و X بس. بس X، نعم. عين هاي السماعات شنو تفاصيلها؟ هذا النيباله. ليش؟ 30000. على 30؟ اي، اصلا مال Xbox 1. تمام، هذا مال ال mouse ال keyboard. هذا ال keyboard على 15000، هذا يجي wireless mini صغير. تمام. مال 2 على 5. 5000. وهنا عندهم حتى joystick مال Play 1. على 3000 عرض. على 3000 ال joystick، يعني مو الاصل الجهاز. لا، مو بس الأصل، هذا joystick حلو، نعم. حتى ب gear يختلف. تمام، تجاري يعتبر. تجاري. العاب من ناحية العرض نفسه. نفس. اي لعبه ينزل من سعره 5000. 5000. خلينا نصور لهم مالت ال five ونرجع لهم على ال four، لان تفاصيل هواي. هاي مستعمل عندك مال الميراج، عم تبيعهن؟ اي، هاي مستعملة على 50000. 50000 الميراج. 90. تمام، جديدة على 90. هذا انه مستعملات هم يبيع لكم منهن حمودي. مستعملات كلها. بيش هذني؟ مراوس. يعني تبيع عادي من المستعمل؟ ايه، نبيع. بيش هاي ال Mortal Kombat؟ المتابعينك 70. وال GTA؟ 35. تمام، Mortal Kombat هاي من الاضافات. وهنا جديد عند ال Hitman. قد سعره ينزل من 5 70. ال modern. ينزل من 5 90. تمام. هاي هم ينزل منها خمسة، هاي ب 45 يصير 40. Assassin. 35، 35، 70، 35، 30. ال Sonic 50، Stray 45، Rainbow 20. مصارعه. WWE 65، ال FC 24 ب 90. 90. وال Need for Speed 40. حسابات، ارصده، كل شيء متوفر عندكم ان شاء الله. حاليا بدنا نوفر. وقناة تليجرام ان شاء الله نخليها بالوصف. ان شاء الله. هاي طبعا الالعاب مال ال Xbox 1 وال Series ال X ايضا، هم حسب اللعبه، مثلا هنا 35 هم تسوي لهم عرض، تنزل لهم خمسه. كلها يصير. هنا ب 30، هنا ب 15، وعندهم عرض تاخذ خمسة العاب يحسبوا لكم اللعبة على 10. لا، يختار لكم اياها محمد، مثلا العاب قوية العاب قائمة والعاب وسط. 20. GTA، Minecraft، Rainbow. تنحسب اللعبة عليكم على 10,000. نعم. اللعبة وهي سعرها اغلى. تمام. هاي الالعاب شوفوا بيهن 15، 20، ناروتو، الالعاب كلش حلوة موجودات. هاي المصارعة عندكم مثلا، هاي لعبتين على 35. الليجو هم على 20، 25، اكو 30. وهاي الالعاب المستعمل طبعا هنا مال four، هم بيع ومراوس. وبيع كل شيء هم موجود. العاب قوية موجودة حلوه، لان تعرفون اكو العاب شوية اسعارهن غاليه. ال Rainbow. إيه. ال Rainbow عليها عرض 8000 دينار. ب 8000. ايه. وهاي سبايدر مان. هاي سبايدر مان على 20. على 20,000. المافيا. مافيا كل على شيء 20. يتوفر عندهم هنا. طبعا هم العاب مال Xbox موجوده. مافيا على 25. ايه. اكو حتى العاب قديمة طبعا، هاي الفيفا على ال Xbox. في 16. 16، الالعاب القديمة موجوده. وهنا ال collection موجود هنا عنده. هاي بيش تبيع ذني؟ هاي الكاملة حمودي تقريبا؟ تقريبا سعرها ينزل 5، هاي ب 45 سعر 40. 50. Sonic تصير 50. ايه، هاي جديدة شوف. جديدة لك، بس حتى بالباكيت. هاي لعبه جديده. حتى Sega مكتوب عليها، هاي الباكيت ألعاب مال جديدة، Sega. إيه. لان هي هاي على ال Sega نزلت بالاصل. عندك هاي الالعاب هنا اسعارها مناسبه. اسعار هذني اللعبة على 10 عليها عرض. هنا أنا على 10,000 Borderland. اللعبة. العاب مختلفة يعني. ايه، هنا هم Sonic موجود عنده. هنا مستعمل هم مراوس، واكو جديد Need for Speed مثلا، هاي ب 25، 20 تمشيهم. اي، 20. واكو هواي العاب. كله ينزل 5، كله Jumanji. ينزل 5. يعني يا لعبه تريدوها قديمة وجديدة موجود. ان شاء الله كل شيء. The Last الاول ايش قد تحسبها؟ 20 سنة. 20، هي معروضة ب 25. Harry Potter، The Need for Speed، هاي باقي الالعاب طبعا عندكم. ال GTA الثلاثية شلون تحسبها حمود؟ 30. والاعتياديه؟ الاعتيادية حاليا مخلص، بس هي هم 25، 20. تمام. هاي العاب مثل، نعم، عنده هاي اللعبة على 40 تنحسب. عندكم سلاحف النينجا شلون تحسبها؟ على تقريبا؟ 50. 50. هاي اللعبة عندكم هنا مصارعه على على 25. هنا ليجو، هاي ذني على 25. اي، يصير 20. تمام. 18 دولار. هاي ال Minecraft اخر نسخه نزلت. هاي يصير 55. 50 مو 60. 50 هم حتى ارضية على 60. عندك الميراج على ال four ما متوفرة حاليا؟ خلصانات. ان شاء الله. تمام. عندنا هنا الفالهالا بيش الجديدة حمودي؟ يصير 30. ب 30,000، هي معروضة على ال 30، هاي تصير 40. ديترويت ايش قد تطلع؟ تصير 20، هاي الانجليزي. الانجليزيه، نعم. Hitman ب 50. تصير 45. 45. ان شاء الله يا لعبه تريدوها موجوده. فقط من الجديد هذا العرض ينزل. من الجديد، نعم، لان هنا اغلبيتهم ذن مراوس. وان شاء الله هم جايتهم وجبة من الاجهزة والملحقات، وعندهم هنا صاله يعني متواضعة هنا، العالم اذا تريد تجي تلعب او شيء، هم الالعاب الحديثه، الطوبه، الالعاب الفردية متوفرة ان شاء الله. نعم، PES 24 موجود، ال FC 24، كل شيء تريدون موجود. الصيانة عندكم، تنزيل العاب؟ كل شيء. صيانه، تنزيل العاب، تهكير، كل شيء ان شاء الله متوفر. بس ذن يعني الديكور، ذن الفقرات والهاي مو للبيع، يعني ما معروضات للبيع ذن الشكل عندنا هذا للمحل. الكرسي. اي، هذا الكرسي بيش عارضه؟ على 165000. 165. اي. تمام. هذا جديد. هذا ال stand ما ذكرنا سعره حمودي، هذا ايش قد تقريبا الجداري؟ هذا جدار على 30. على 30,000. ممنون منك حمودي حبيبي، الله يحفظك، تعبناك عيوني. العاب عنده هنا على جديد على 4000 دينار. 4000، العاب مال PlayStation 3. قويات. اكو منهن على 10، اكو منهن على 5. تمام، هذني شوفون هذني على ال three كبره مثلا. كامل، كل من وسعره. اي، هاي Call of Duty على 10,000 عنده هنا مثلا. PES 17 على 10000. ال GTA 10، وعندك هاي ال PES 15 10,000. هاي شنو اللعبة؟ هاي اللعبة على 5. 5000. هاي اللعبة على 5. العاب هم اللي عنده مثلا 3 شغل قرص. تلقون عندهم الالعاب ذني القديمة. اي كل شيء موجود. على 5 وعلى 10 بصورة عامة هن اسعارهم. اي باكل الكبانه كامل. السلام عليكم. السلام. عليكم السلام. هاي الاجهزة مثل ما ذكرنا لكم اسعارهم، لان الاجهزة من 15,000 وانت صاعدين. تصاعد. لان الفكرة مال الالعاب مالتهن مايكرو، سيجا، الاجهزة ال retro القديمه. نعم، هاي الفكره. الشاشة متوفره. هاي هم عارضها البيع؟ اي. ليش عارضه؟ هاي $200. هاي مال يعني كل محموله كلش حلوة مال اجهزة بلاي ستيشن. 300 $200 تطلع اعلى من 300. تمام، 300,000. اي. شوف ترى على الاكس بوكس سيريس ال S على ال four كلش حلوه، دقتها كلش حلوة طبعا، معروضة للبيع. حبايب، اتمنى تضيفوني على حساب بالانستغرام C3.7D.